قال وكان يعتمد على كفيه ويبسطهما ويضم أصابعهما ويوجهها قبل القبلة. هذا هو الكمال، أنك تضع جميع بطن الكفين. هذا هو الكمال في السجود، سجود اليدين، أنك تضع جميع بطن الكفين والأصابع على الأرض، وترفع إيش؟ ترفع المرفقين، لأنه قال ماذا؟ وكان يعتمد، يعني في السجود يعتمد على كفيه، يعتمد على كفيه، فيعني ماذا؟ يضع جميع بطن الكفين مع الأصابع ويرفع مرفقيه، فيكون الاعتماد على إيش؟ على الكفين. فهذا هو الكمال، فهذا هو الكمال في السجود. وتلاحظ على بعض الناس أنه ماذا؟ لا يضع الراحتين تماما وبطن الكفين تماما على الأرض، بل تجد إما يفعل هكذا بعضهم أو هكذا، فتجد شيء من الكفين مرفوع عن الأرض، فهذا ماذا بارك الله فيكم؟ لم يأتي بالكمال، لم يأتي بالكمال. السجود مجزئ وصحيح، لكن الكمال أن تضع كما جاء في الحديث كان يعتمد على كفيه ويبسطهما، يعني كامل